كي تقراو تشموا ريحه déjà كتيبة يقول لك كنبغي او الشريف امولاتي امولاتي يا لالا. راك تعرف المغرب، وانا المغرب نعرفها بالمقلوبه سيا. ها خوتنا المراركه نعرفها من كازا لطنجه لبلي منال خريبكه فاس مكناس شفشاون الناظور السعيديه خريبكه، نعرفها دار بدار الريف الناظور اخويا، نعرفها من احفير وروح. المهم كاين واحد الصديق من السعيديه كان يكلمني، كان كيقول لي كنبغيك كنوي. امين تكلمت على جلاله الملك، قلت لها السي الامير المؤمنين كتخدم الزطله، ازعف مني المغربي قال لي كيفاش هذه هي التحية تاع المغاربة. يا ولد خالتي واش ندير لك، والامير المؤمنين كيخدم الزطله وكيتهجم على الجزائر، واش تبغيت نقول لك ولد خالتي المغربي؟ ها تتهجموا على الجزائر، حنا خوت. وما القضية ديال الصحراء، القضية ديال الصحراء الملف ديالها في l'ONU في المينورسو، جماعة البوليزاريو اللي راهم عندنا واللاجئين السي المغربي، ولاجئين واش تبغي نديروا لهم؟ نحاوزوهم، نقتلوهم بالشر؟ ها والقضية ديال الصحراء الغربية عند الامم المتحدة. القضية اللي بيناتنا، ال problème اللي بيناتنا هو الزطله، الحدود. ها كتخدموا في الزطله ولد خالتي، وكتطبعوا لنا في الزطله كل يوم شي مئات القناطير. امشي عيب عليكم، هذه هي الخوه ديال الجيرة امير المؤمنين. ها هذا الجار اللي وصى عليه الرسول عليه الصلاة والسلام، زعما انت من عائلة شريفه. الرسول واش كيقول الرسول عليه الصلاة والسلام؟ ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. وانت كتطبع لنا في الزطله كل يوم شي مئات القناطير، تزط لنا في الشعب الجزائري، ماشي عيب عليك جلاله الملك؟ وباش ما نكثرش الهضرة، اطلق لي ترى الفيديو تاع هذا الخبير السياسي تاع ديال المغرب في الميديا، واش كيقول؟ اطلق. منذ البداية أنه هو علاقة عدائية، إذا بإمكانها أن تتحالف مع الشيطان إذا كان الأمر يتعلق بتقويض دعائم الدولة المغربية ضمن العقيدة الجزائرية، وهو معاداة المغرب، وبالتالي أنه يعلو على كل الأولويات الأخرى بالنسبة للسياسة الجزائرية. الجزائر احتضنت جبهة البوليزاريو، فبإمكانها أن تحتضن حتى الجماعات الإرهابية المشتغلة والنشيطة داخل المنطقة، لأن نتحدث عن تسريبات من ويكيليكس، وبالتالي أن هذه التسريبات لا يمكن التشكيك فيها. كان أن على المستوى الرسمي لا يتم التعامل بها، لأن الدول فيما بينها قررت عدم التعامل. هذا هذا محلل سياسي، هذا واش يقول؟ يقول لك الويكيليكس قالت باللي الجزائر كتعامل مع الجماعات الإرهابية، ومن بعد يقول لك الوثائق ديال الويكيليكس ما كان نستعرفوش بها لان الدول ما تتعاملش بها. هذا محلل سياسي، هذا ايه محلل سياسي. ابوي علاه ما تردوش سبته ومليليه؟ هذا النضال هذاك مدايرين العدد للجزائر، علاه ما تردوش سبته ومليليه؟ ردوا غاي جزيرة ليلى اللي مقابله طنجه من جهة سبته. كي تولي جاي يا اخي، كي تولي جاي من طنجه وين كاين الرياشات هذوك في الجبال تاع الريح تاع الطاقة الرياحيه، خدبان بالك سمي لي جزيرة ليلى الروشي هذاك اللي شطا عليه الشلخ، هاو ردوها هاي قدامك، هاو ردوا سبته. ها سبته من جهة قنيفد تطوان، قنيفد سبته، هاو ردوا مليليه من جهة بني نصار، من جهة الناظور. على ما تردوهاش جاي تتبعوا فينا حنا. قضية تاع الصحراء الغربية راه عند الامم المتحدة. المشكلة وين راهي؟ العداء راه في الزطله، في التهريب، المشكلة كاع في الزطله، ديروا لنا في البوستيشات، على بالنا كاع بخرايبكم. ونزيد لك حاجة واحدة اخرى، حنا اللي حبنا نحبوه نديروه فوق الراس عمامه، واللي عادينا نعادوه حتى اليوم القيامة. حنا رانا خوت، الا بغيتو نتخاواو نتخاواو، حبسوا علينا هذا السم اللي كتبعثوا لنا فيه الزطله. وتقول لي الزطله راني نخرط عليك، طلق لي الفيديو تاع الزطله، طلق هاي الزطله في الريف تاع المغرب، طلق الفيديو. هاي الزطله، ها ال cannabis، ها هاي الزطله في الريف تاع المغرب. عباكم شحال كاين فلاح كيخدم الزطله؟ 700,000 فلاح في المغرب كيخدم الزطله. ها تاعكم ولا ماشي تاعكم؟ منقوله من التلفزيون تاعكم. ها هاي الزطله، ها في الريف، في الحسيمه، ها. علاه يعني؟ هاي المخدة، هاي الزطله، هاي عندكم ولا ما ماشي عندكم؟ شوف شوف، هكتارات وهكتارات. ها شوف، والله النوي راه كيكذب. كان هاي الزطله، ها هذه هي الخوه، قول هذه هي الاخوه. علاه يعني؟ خيرنا خاوه، هذه هي الاخوه. والجيش الجزائري وما على باليش كيفاه عداء. يا خويا انتم العداء، انتم راكم تعادوا فينا، احنا ما عاديناكم ما والو، احنا حدنا حد روحنا، قابضين دارنا الجزائر، والعقيدة تاع الجيش تاعنا عقيدة دفاعية وما نفخروش بها، هذه من بكري. احنا نحمو ديارنا، اللي يرشنا بالماء نرشوه بالدم، ما نتعداو على واحد. الجيش تاعنا ما يخرج برا، ما يدخل دول الناس، ما يروح ما والو. احنا الجزائرية جابت الجزائري رباته باش يدافع عليها، ماشي باش يروح يدخل روحه في امور تاع الناس. الناس اللي راهي تضغط باش الجيش تاعنا يتدخل ما ندخلوش. وهذا الشيء اللي راه يصرى منا ومنا، احنا اهل مكة ادرى بشعابها، احنا نحموا روحنا، احنا ندبروا رصالنا، ما تدبروش علينا انتوما. والتسلح نتسلحوا، ومن حقنا نتسلحوا ونعاودوا ونزيدوا. ما تحوسوش علينا، كل واحد يعرف وين يدفن بويو. انا ماشي راح نهبطكم ولا جبت القضية هذه تاع مين راكم تتحرشوا علينا، ديروا لنا في البوستيشات يا وفاق وطبطب. شوفوا مليح ال message مليح، الشعب الجزائري راه واعي مليح مليح. احنا عندنا مشكل فقط نقولوها ونعاودوها، عندنا مشكلة في الذيابه تاعنا اللي راهم مازالوا ما استقموش، وهذا البرنامج راه باش نتبعوا الذيابه. احنا القضية تاع الجيش والشعب رانا متوحدين ومتلاحمين، ما كانش فرق بين الجيش والشعب. وبالمناسبة غدوه الجمعة قال لك نديروا حمله في الجوامع، معليش مبادرة زينة، بصح بلا ما ديروا مبادرة، بلا ما ديروا مبادرة. الله يحمي الجيش تاعنا، هو النخاع الشوكي تاع الوجود تاع الجزائر. وهذه ماشي شيتا، هذه كاين ناس راهم يقولوا لنوي شيتا. بالمناسبة جماعة تاع الفيسبوك لا تقول لي شيات، نشيت للجيش الجزائري لانه فيه خويا وفيه عمي وفيه نسيبي. ابوي كيف حبيت نعادي الجيش تاعي؟ انا نبات راقد، نبات نشخر والجيش يعس عليا. انا نبات في الدفاع، نبات دافي براد و climatiseur ولا تاي والكوكا والحمد لله، والجيش تاعي يعس عليا. كيف ما نشيتلوش؟ فيه خويا وفيه عمي وفيه نسيبي وفيه جاري، كيف ما نشيت الجيش تاعي؟ ها الجزائر راهي اكبر دولة في افريقيا مساحة، بعد ما تفكت السودان شكون اللي يعس في الجزائر؟ الحدود كاع من ام الطبول حتى دور البورساي، شكون اللي يعس في الجزائر؟ هذو ولادنا وخاوتنا. ها حبيتوا ديروا لنا البوستيجات، ديروا لنا العداوة مع رواح، كيما نعادي روحي انايا؟ والله على جال شوية ذيابه حبيتوا الذيابه دوك نتبعوهم يتريقلوا، الذيابه يتريقلاو الذيابه. خاطر نقول لكم حاجة، الذيابه كل ما تريقلاوش انتم راكم ديرونا في المشاكل. الجيش راه قابض بلاصتو، خاطيه السياسة. الجيش والله غير خاطيه، خلاص تجبد روحو كاع. انتم يا الذيابه اللي راكم ديرونا في المشاكل. الشعب راه فايق واعي، معليش رانا صابرين عليكم يا ذيابه، راكم تسرقوا وديروا عشموا شوية خلاص. او يا ذيابه، وكي تخلى كي كون تخلى قدر ربي تخلى، واش راح تربحوا يا الذيب؟ زعما نقولوا يا الذيب، يا الذيب يسموك الذيب chacal مثلا، يا الذيب chacal عندك 1000 مليار وعندك 2000 قطار وعندك الطيارات وعندك، كي تترول الحالة واش راح دير بهم يا الذيب؟ فيق شوية، كي تموت شكون يدفنك يا الذيب يا ال chacal؟ عشموا شوية، عشموا. دوك كيما دوك لاتين مع الذيابه تاع برا ولا نزيدوا نلتو معاكم وتزيدوا تبزنسوا وتقولوا لنا الذيابه يهضروا يقول لك الجيش الجيش واش دخلك فيه انت؟ انت ذيب، انت تدير غير كحلة وتدخلي بالجيش. الجيش الرجالة راهم في الحدود، في الحدود السخانه البرد تمرميد، وانت هنايا قاعد لي في ال cinq étoiles تتحلي في فمك. ما تزيدوا جماعة الذيابه ما تزيدوش تحلوا فمكم، ما تدخلوناش الجيش. الجيش راه يخدم في خدمته، ربي يسهل عليه. كي يحتاجنا حنا ندعموه. كونوا انتوما برك رجال يا الذيابه، كونوا زعامه برك، وراهي ليكم الجزائر حكموها، احشموا على رواحكم. بالمناسبة تحية، فكرتوني كاين ناس راه داير لي في الفيسبوك، داير لي متخبي مور علام مور زا واش نسر واسمه شوشو، يقول لي انت شيات، انت وجهك ماكش قادر تبينه، بين لي غير الفوتو تاعك اسمك برك وتقول لي شيات. شيات، انا نشيت الخويا. ايه انت شكون؟ متخبي لي مور فوتو تاع شهيد ولا مور صقر ولا نسر ولا drapeau وتقول لي شيات، اهدر ودير دبر عليا نتايا، بين غير روحك. شو شو فوفو ما عبالش انا كيفاه. المهم تحية من الاحترام الى افراد الجيش الوطني الشعبي المرابط على الحدود، الساهر على امن البلاد، قوة جوية، قوة المسح الجوي، الطيران الليلي، ال DCA، الدفاع المضاد، الدفاع الجوي للاقليم، قوة الخاصة، les fusées marines، الضفادع المائية، ال transmission، النقل، كاع افراد الجيش الوطني الشعبي. تحية من عند النووي بور تيفي. والذيابه والله غير موراكم، يا انا يا انتوما، يا ذيابه يا انا يا انتوما. والمروك هابط، المروك مولاي، لا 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 لا، محسيس هابط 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 الى عمات عينك يا وليدي. احنا الحلف الاطلسي ما خوفناش، تخوفنا انت بقاروس. اطلع هابط بعدين انت. هذا هو ال message، اللي يفهم يفهم واللي ما يفهمش ياخذ راسه على الحيط. روح لي لا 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 باش نختم حسين. خلاص، تحية من عبد النووي بور تيفي، اطلع لي فيسبوك. تحية من نووي بور تيفي الى جميع كاع الشعب الجزائري. يا ذيابه الله يهديكم يا ذيابه، والله غير انتم اللي هرتوا لنا السوق. sinon رانا لاباس علينا، ما عندنا مشكلة في والو، الفساد هو اللي عمانا، الفساد تاعكم يا ذيابه. والسمانه الجاية راح ندير حصة spéciale على الذيابه الصغار، الجراوه الصغار تاع الذيابه، صغار قد هكذا الاميار، وهذوك الصغار هذوك اللي هردوا الحالة هردوها. تحية من عبد النووي بور تيفي الى جميع الشعب الجزائري. حبنا نحبوه نديروه فوق الراس عمامه، واللي عادينا نعادوه حتى اليوم القيامة. حنا رانا خوت، الا بغيتو نتخاواو نتخاواو، حبسوا علينا هذا السم اللي كتبعثوا لنا فيه الزطله. وتقول لي الزطله راني نخرط عليك، طلق لي الفيديو تاع الزطله، طلق هاي الزطله في الريف تاع المغرب، طلق الفيديو. هاي الزطله، ها ال cannabis، ها هاي الزطله في الريف تاع المغرب. عباكم شحال كاين فلاح كيخدم الزطله؟ 700,000 فلاح في المغرب كيخدم الزطله. ها تاعكم ولا ماشي تاعكم؟ منقوله من التلفزيون تاعكم. ها هاي الزطله، ها في الريف في الحسيمه. ها علاه يعني هاي هاي الزطله، هاي عندكم ولا ما ماشي عندكم؟ شوفها، شوف هكتارات وهكتارات. ها شوف والله النووي راه كيكذب. كان هاي الزطله، ها هذه هي الخوه، قول هذه هي الاخوة. علاه يعني خيرنا خاوه، هذه هي الاخوة. والجيش الجزائري وما على باليش كيفاه عداء. يا خويا انتم العداء، انتم راكم تعادوا فينا، احنا ما عاديناكم ما والو، احنا حدنا حد روحنا، قابضين دارنا الجزائر، والعقيدة تاع الجيش تاعنا عقيدة دفاعية وما نفخروش بها، هذه من بكري. احنا نحمو ديارنا، اللي يرشنا بالماء نرشوه بالدم، ما نتعداو على واحد. الجيش تاعنا ما يخرج برا، ما يدخل دول الناس، ما يروح ما والو. احنا الجزائرية جابت الجزائري رباتو باش يدافع عليها، ماشي باش يروح يدخل روحه في امور تاع الناس. الناس اللي راهي تضغط باش الجيش تاعنا يتدخل ما ندخلوش. وهذا الشيء اللي راه يصرى منا ومنا. الفيديو تاع هذا الخبير السياسي تاع ديال المغرب في الميديا واش كيقول؟ اطلق. منذ البداية أنه هو علاقة عدائية، إذا بإمكانها أن تتحالف مع الشيطان إذا كان الأمر يتعلق بتقويض دعائم الدولة المغربية ضمن العقيدة الجزائرية، وهو معاداة المغرب، وبالتالي أنه يعلو على كل الأولويات الأخرى بالنسبة للسياسة الجزائرية. الجزائر احتضنت جبهة البوليزاريو، فبإمكانها أن تحتضن حتى الجماعات الإرهابية المشتغلة والنشيطة داخل المنطقة، لأن نتحدث عن تسريبات من ويكيليكس، وبالتالي أن هذه التسريبات لا يمكن التشكيك فيها. كان أن على المستوى الرسمي لا يتم التعامل بها، لأن الدول فيما بينها قررت عدم التعامل. هذا محلل سياسي، هذا. واش يقول؟ يقول لك الويكيليكس قالت باللي الجزائر كتعامل مع الجماعات الارهابيه، ومن بعد يقول لك الوثائق ديال الويكيليكس ما كان نستعرفوش بها لان الدول ما تتعاملش بها. هذا محلل سياسي هذا. ايه محلل سياسي. ابوي علاه ما تردوش سبته ومليليه؟ هذا النضال هذاك مدايرين العدد للجزائر، علاه ما تردوش سبته ومليليه؟ ردوا غاي جزيرة ليلى اللي مقابله طنجه من جهه سبته. كي تولي جاي يا اخي، كي تولي جاي من طنجه وين كاين الرياشات هذوك في الجبال تاع الريح تاع الطاقة الرياحيه، اخي تبان بالك سمي لي جزيرة ليلى ال rocher هذاك اللي شلا عليه الشلخ، هاو ردوها هاي قدامك، هاو ردوا سبته، ها سبته من جهة قنيفد تطوان قنيفد سبته، هاو ردوا مليليه من جهة بني انصار من جهة الناظور. على ما تردوهاش جاي تتبعوا فينا احنا. قضية تاع الصحراء الغربية راه عند الامم المتحده. المشكلة وين راهي؟ العداء راه في الزطله، في التهريب، المشكلة كاع في الزطله، ديروا لنا في البوستيشات، على بالنا كاع بخرايبكم. نزيد لك حاجة واحدة اخرى، احنا اللي حبيتوا الذيابه دوك نتبعوهم يتريقلوا، الذيابه يتريقلاو الذيابه، خاطر نقول لكم حاجة، الذيابه كل ما تريقلاوش انتم راكم ديروا لنا في المشاكل. الجيش راه قابض بلاصتو، خاطيه السياسة، الجيش والله غير خاطيه، خلاص تجبد روحو كاع. انتم يا الذيابه اللي راكم ديروا لنا في المشاكل. الشعب راه فايق واعي، معليش رانا صابرين عليكم يا ذيابه، راكم تسرقوا وديروا، حشموا شوية خلاص. او يا ذيابه، وكي دخله كي كون دخله قدر ربي دخله، واش راح تربحوا يا الذيب؟ زعما نقولوا يا الذيب، يا الذيب يسموك الذيب chacal مثلا، يا الذيب chacal عندك 1000 مليار وعندك 2000 قطار وعندك الطيارات وعندك، كي تترول الحالة واش راح دير بهم يا الذيب؟ فيق شوية، كي تموت شكون يدفنك يا الذيب يا ال chacal؟ حشموا شوية، حشموا. دوك كيف دوك لاتين مع الذيابه تاع برا ولا نزيدوا نلتو معاكم وتزيدوا تبزنسوا تقولوا لنا الذيابه يهضروا يقول لك الجيش الجيش واش دخلك فيه انت؟ انت ذيب، انت تدير غير كحلة وتدخلي بالجيش. الجيش الرجال راهم في الحدود السخانه البرد تمرمد، وانت هنا قاعد لي في ال cinq étoiles تتحلي في فمك. ما تزيدوا جماعة الذيابه ما تزيدوش تحلوا فمكم، ما تدخلوناش الجيش. الجيش راه يخدم في خدمته، ربي يسهل عليه، كي يحتاجنا حنا ندعموه. كونوا انتوما برك رجال يا الذيابه، كونوا زعامه برك، وراهي ليكم الجزائر حكموها، حشموا على رواحكم. بالمناسبة تحية، فكرتوني كاين ناس راه داير لي في الفيسبوك، داير لي متخبي مور علام مور زا واش نسر واسمه شوشو، يقول لي انت شيات، انت وجهك ماكش قادر تبينه، بين لي غير الفوتو تاعك اسمك برك وتقول لي شيات شيات، انا نشيت الخويا. إيه. انت شكون متخبي لي مور فوتو تاع شهيد ولا مور صقر ولا نسر ولا drapeau وتقول لي شيات، اهدر ودير دبر. كي تقرا وتشموا ريحه déjà كتيبة يقول لك كنبغي او الشريف امولاتي امولاتي يا لالا، راك تعرف المغرب، وانا المغرب نعرفها بالمقلوبه، ها خاوتنا المراكه نعرفها من كازا لطنجه البليمنال خريبكه فاس مكناس شفشاون الناظور السعيديه خريبكه، نعرفها ضرب دار الريف الناظور اخويا، نعرفها من احفير وروح. المهم كاين واحد الصديق من السعيديه كان يكلمني، كان كيقول لي كنبغيك كنوي امين. تكلمت على جلاله الملك، قلت لها السي الامير المؤمنين كتخدم الزطله، ازعف مني المغربي، قال لي كيفاش هذه هي التحية تاع المغاربة؟ قلت خالتي واش ندير لك؟ والامير المؤمنين كيخدم الزطله وكيتهجم على الجزائر، واش تبغيت نقول لك اولاد خالتي المغربي؟ ها تتهجموا على الجزائر، حنا خوت. وما القضية ديال الصحراء، القضية ديال الصحراء الملف ديالها في l'ONU في المينورسو، جماعة البوليزاريو اللي راهم عندنا واللاجئين السي المغربي، ولاجئين واش تبغيتو نديروا لهم؟ نحاوزوهم، نقتلوهم الشر، ها؟ والقضية ديال الصحراء الغربية عند الامم المتحدة، القضية اللي بيناتنا، ال problème اللي بيناتنا هو الزطله، الحدود. ها كتخدموا في الزطله ولد خالتي، وكتطبعوا لنا في الزطله كل يوم شي مئات القناطير. امشي عيب عليكم، هذه هي الخوه ديال الجيرة، امير المؤمنين. ها هذا الجار اللي وصى عليه الرسول عليه الصلاة والسلام، زعما انت من عائلة شريفه. الرسول واش كيقول؟ الرسول عليه الصلاة والسلام: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. وانت كتطبع لنا في الزطله كل يوم شي مئات القناطير، تزط لنا في الشعب الجزائري. ماشي عيب عليك جلاله الملك؟ وباش ما نكثرش الهضره، اطلق لي ترى. حنا اهل مكة ادرى بشعابها، حنا نعمروا، حنا ندبروا رصالنا، ما تدبروش علينا انتوما. والتسلح نتسلحوا، ومن حقنا نتسلحوا ونعاودوا ونزيدوا. ما تحوسوش علينا، كل واحد يعرف وين يدفن بويو. انا ماشي راح نهبطكم ولا جبت القضية هذه تاع مين راكم تتحرشوا علينا، ديروا لنا في البوستيشات يا وفاق وطبطب. شوفوا مليح ال message مليح، الشعب الجزائري راه واعي مليح مليح. احنا عندنا مشكل فقط نقولوها ونعاودوها، عندنا مشكلة في الذيابه تاعنا اللي راهم مازالوا ما استقموش، وهذا البرنامج راه باش نتبعوا الذيابه. احنا القضية تاع الجيش والشعب رانا متوحدين ومتلاحمين، ما كانش فرق بين الجيش والشعب. وبالمناسبة غدوه الجمعة قال لك نديروا حمله في الجوامع، معليش مبادرة زينة، بصح بلا ما ديروا مبادرة، بلا ما ديروا مبادرة. الله يحمي الجيش تاعنا، هو النخاع الشوكي تاع الوجود تاع الجزائر. وهذه ماشي شيتا، هذه كاين ناس راهم يقولوا لنوي شيتا. بالمناسبة جماعة تاع الفيسبوك راهي تقول لي شيات، نشيت الجيش الجزائري لانه فيه خويا وفيه عمي وفيه نسيبي. ابوي كيف حبيت نعادي الجيش تاعي؟ انا نبات راقد، نبات نشخر والجيش يعس عليا. انا نبات في الدفاع، نبات دافي براد و climatiseur ولا تاي والكوكا والحمد لله، والجيش تاعي يعس عليا. كيف ما نشيتلوش؟ فيه خويا وفيه عمي وفيه نسيبي وفيه جاري، كيف ما نشيت الجيش تاعي؟ ها الجزائر راهي اكبر دولة في افريقيا مساحة، بعد ما تفكتش السودان شكون اللي يعس في الجزائر؟ الحدود كاع من ام الطبول حتى دور البورساي، شكون اللي يعس في الجزائر؟ هذو ولادنا وخاوتنا. ها حبيتوا ديروا لنا البوستيجات، ديروا لنا العداوة مع رواح، كيما نعادي روحي انايا والله على جال شوية ذيابه.